سلام سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. فيديو جديد ونهار جديد. وقبل اي حاجة بغيت نقول لكاع البنات اللي داروا لي abonner وهما ما تيعرفونيش وزعما امنوا بيا او لا بغاو يساعدوني وداروا لي ديك ال abonner، كنقول لكم شكرا شكرا بزاف بزاف بزاف. انا ما قداني زعما فرحه، واخا راه ما عندي شي حاجة، ولكن الحمد لله كنشوف انه زعما الناس ما عارفينك ما والو وداروا لك abonner، وهذا راه حاجة هذيك في حد ذاتها راه شي حاجة كبيرة. شكرا لكم بزاف وشكرا لكم على الدعم، والله يجازيكم بخير، الله يسهل على الجميع اللي كيبغي شي حاجة تاع الخير، الله يسهل عليك والله يبعد علينا البشر اللي قلبو كحل، فهمتي؟ اي واحد قلبو كحل الله يبعدو علينا. اليوم كما تشوفوا فيديو تاع اليوم روتين في المنزل ديالي اللي على الثلاجة تاعي نقيتها وقلت نشاركها معكم باش بما انني دايرة محتوى متنوع فيه بزاف نتاع الحويجات، قلت علاش لا ما نشاركش معكم. هادي وانا كنغسل ثلاجتي وانتم معايا الخير تبارك الله ما شاء الله، كلشي كيعرف وكتعرفوا حسن وكثر وخير. ايوا كما تشوفوا الثلاجة قبل ما نغسلها بعدا déjà طفيتها شي ساعتين، واخا ما حركتها ما والو ولكن طفيتها وخليتها واحد الساعتين، عاد جيت ليها خويتها، حيدت داكشي اللي ما بقاش صالح، الحاجة اللي كانت فيها محلولة، اي حاجة الخضراء اللي خسرت ليا اولا اللي بقات. انا الصراحة بالنسبة للتقديه ما كناخذش الخضرة تاع الشهر، مازال في اللحوم وداكشي والدجاج والحوت كناخذ المقديه كنغسل داكشي وكنفرقو كنديروه في الفريغو. ولكن بالنسبة للخضره كناخذ الخضرة جهد 7 ايام، الا كثرت هكا 10 ايام الا كثرت، وكنعاود نشريها. كتعجبني الخضرة، ما الا طولات ما كتبقاش عندها فائدة كما تنقول بالنسبة لي انا، والاراء نتاع الناس تحترم. ايوا انا كما تتشوفوا قبطت الثلاجة وغسلتها. عرفتي البنات وقع لي واحد المشكل، انا كانت عندي واحد البوطه كتغنج كتطلق كترد ليا الماعن، ما عرفتش مالها ردت ليا الماعن كحلين وطل الفران، وانا ما عرفتش déjà هذاك المشكل مناش. وكنت خديت واحد ال produit من اكسيون زعما كنحيد به داك الغنج وداك الشيء. ايوا دابا راني عالجتها، ولكن اشنا هو المشكل اللي وقع ليا؟ هو انه منين حليت الثلاجة بغيت نغسلها لقيت هذاك الغنج دخل ليا حتى الثلاجة، ما عرفتش كيفاش. وحق الله عرفتي بقيت كنقول ويري بعدا déjà ما عرفتهاش من الاول على شحال، عاد قلت زكا زكا زكا، حيت دابا الرائحة فهمتي داك الدخان هكا، surtout انا عندي البوطه تاع الغاز. ايوا وليت جبت هذاك ال produit اللي كنت خديت نيت من اكسيون ولا بعدا نفعني. اما في الاول منين درت غير liquide ديال الماعن والبونجا ما بغاش يحيد، حتى جبت داك ال produit الا شفتو عاد ولا غير درتو صافي، هو بحال كنتي كتكذبي صافي. وليت غسلتها مزيان كما تتشوفوا، درت ليها liquide vaisselle وهذا والبونجا ما كتجرحت ما والو، حكيتها مزيان مزيان. هذاك l'étagère اللي كتشوفيه في الدفا راه هذاك الدواء اللي كنستعمل كنخليه في الثلاجة ما كنديروش خارج الثلاجة. وعندي pharmacie صغيرة دايرة في salle de bain حتى هي حاطه فيها تبارك الله، عندي بزاف نتاع الدويان، بغيت نلم داكشي كنشوف شي نهار ونديه لل pharmacien، حيت هنايا الا كان عندك الدواء محلول او لا ما عمرك حليتيه وبغيتي ما كترميش، ما خصكش ترميه، كتديه لاقرب pharmacien حداك كتديه لهم وما تيتكلفوا به. ايوا صافي من بعد ما حكيتها مزيان وغسلتها، دزت الواجهة الباب حتى هو غسلته. انا طفيت غير الثلاجة من الفوق، اما الفريغو ما طفيتوش لان الفريغو كان عامر فيه اللحم فيه الدجاج فيه ماما ديال الخير بزاف، ما تيخوا. عاد غادي نطفيه حتى هو ونغسلو، ما يصلح لياش الا طفيت على داك الشيء خصني نرميه في الزبل وما يمكنش. انا مقديه وهذا لانه ما نقدرش كل نهار نمشي نتقدى اللحم كل نهار، هذا ماشي بحال في المغرب كل نهار كتخرجي كتشري. هنايا خصك داكشي تكون تتشري كتغسلي كتفرقي كديريه في الفريغو، كل مرة كتقجي بحاجة وصافي. déjà مع الخدمة اللي كنخدم النهار كله ما كنساليش حتى ل5 العشية، donc ما نقدرش. صافي هنايا دزت لهاد les étagères هادو تاع الدفا. ساعة هرست ليا وحده، والثلاجه جديدة يلاه شريتها، ولكن فيها خير، فيها خير. ما بقيش ما انا وليت واخده واحد القاعدة في حياتي، ما بقيتش كنتقلق على شي حاجة تخسرات ليا ولا تهرست ليا ولا عندي كلشي بحال بحال. اللي بقات ديالي واللي مشات صافي حرام ليا من نهار الرزق. هكا تنقول، هكا باش نعيش كما تيقولوا مزيان ونحاول نساعد راسي. ايوا صافي هنايا دزت لهادوك les étagères، نشفتهم، مسحتهم مزيان، تنقاو ولاو شهوة منهم. ايوا صافي وحليت عاوتاني الثلاجة هنايا باش نركبهم وباش هكا نبدا نستف في الخضره. بالنسبة للخضره البنات، انا مازال ما خديتش ال permis، donc تنمشي بعض المرات كندير les courses غير بال caddie، كندي داك ال caddie chariot وكنديرها على deux fois. نقدر نديرها بحال هكا ملي تنسالي خدمتي تناخذ معايا ال caddie، ملي تنسالي خدمتي كندي وكنمشي كندير les courses. النهار الاول كنهز داكشي علاش قديت، والنهار الثاني عاوتاني كنعاود نكمل داكشي اللي خاصني. ان شاء الله باذن الله اللي يستر الله وناخذ ال permis تاعي، وديك الساعة غادي نشري طوموبيل باذن الله، ويسهل على الجميع. اللي بغى شي حاجة الله يسر عليه، وعلى نياتكم ترزقون. الانسان يكون قلبه بيض، قلبه زوين، ربي ما يجيش يخيبو. ايوا صافي يعني من بعد ما غسلت الثلاجة وحليتها وخليتها حتى نضرب فيها كما تنقولوا الغربي مزيان، بديت تنستف كل حاجة حطيتها في بلاصتها. هنا magasin هذا supermarché او discount، راه هذا كاين partout. خديت منه واحد اللاقطات، بما انه انا تنتقدى قلت ناخذ لاقطات. تبارك الله الخضاري شهوة منها، والاثمنه الصراحة مناسبة، لانني انا مشيت لاو discount، مشيت ل Auchan، مشيت فهمتي، يعني هذا اثمنه فيه مناسبة على les supermarchés الاخرين. صافي هنايا البنات راه غادي تشوفوا جوج لبسات، حيت كي قلت لكم قبيلة كنت نشرح لكم يومين ما تقديتش مقديه وحده في نهار واحد، تقديت نهار شوية والغد ليه عاوتاني تقديت عاوتاني الكماله اللي بقات كملتها الغد ليه. داكشي علاش غادي تشوفوني النهار الاول كنت لابسه ال manteau ودابا عاوتاني البيجامه، راه غير على هادشي انا شرحت لكم. وصافي استفت الخضيره تاعي. نتوما مالي الخير وخلكم في داركم، وانتوما مالي الخير مرة اخرى. بالنسبة لواحد الحاجة انا كنديرها بالنسبة للخضره البنات، انا الخضرة ما كنغسلهاش ديك الساعة وندخلها للثلاجه، لا. انا شنو كندير الخضره كنمسحها وكنديرها في الثلاجة، وفاش كنبغي نستعملها عاد كنغسلها. انا هكا لانه تجيني انا الا غسلتها وحطيتها في الثلاجة وعاود جبتها تجيني ما المهم انا هكا تنديرو. ما عرفتش حتى تخليو لي ارائكم، واش نتوما تديروا هكا، واش شي طريقه اخرى احسن تفيدوني بها. علاش لا، حنا هنا باش نبارطاجيو مع بعضياتنا المعلومه، لما لا. ايوا صافي هنايا الدجاج قسم الله جبتو غسلتو طاح ليا كاع. ايوا هذا هو الفيديو تاعي، وتنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les abonnés وب les likes وب les j'aime، فضلا منكم وليس امر. والله يسهل عليا ويسهل عليكم كاع اللي تيبغي شي حاجة تاع الخير، الله يسهل عليا وعليكم ويسهل على الجميع ويبعد علينا عين بنو ادم. هادشي اللي غادي نقول لكم، وشكرا لكم بزاف على اي واحد شاف الفيديو تاعي، اي واحد خدا من وقته ودار ليا j'aime ودار ليا commentaire. كنقول لكم شكرا شكرا شكرا، ما لي على حد ولا قياس، والى اللقاء في فيديو الجاي ان شاء الله.